الا نعستي معاه قبل الزواج وخلاك ومشى، ما تقوليش لبنادم تقت فيه وتفلى عليا ومن هاد الهضرة الخاويه. عرفتي علاش؟ حيت اصلا شكون هاد الدمدومه اللي كتوصل للنعاس والجنس مع انسان ماشي حلالها؟ هادشي كيعني انك انتي وحده ما مربياش، حيت هو ما خطفك ما اغتصبك بزز ما والو، انتي مشيتي معاه ونعستي معاه بخاطرك، يعني انتي من الاول عارفه بلي هادشي غادي يوقع. ما تقوليش لبنادم ما عجبنيش الحال وكذا، si انتي عشتي معاه اللحظة وجبتوا شهوتكم على بعضكم، فصباح الصباح عاد انتي ندمتي. وحنا مالنا؟ راك انتي اللي ما منكش، انتي اللي ما احترمتيش راسك. كيفاش بغيتي واحد اخر يحترمك؟ حيت بنات الناس كاع ما كيوصلوا للجنس الحرام، راه غير الساقطات هما اللي كيديروا هكا. oui كنا كنغلطوا، ولكن هذا ماشي غلط، هذه كتسمى زينة. انتي عند الله راكي زنيتي ودرتي من كبائر الذنوب، انتي وهذاك اللي معاك، يعني راكم بجوج ما كتسواوش. ما ديريش راسك انتي ضحية الحب ولا ما نعرف، حيت بلا الموافقة ديالك كان ما غيطرا والو، واللي كيبغيك اختي غادي يبغيك على سنة الله في الحلال ماشي في الحرام، وغادي يبغي لك داكشي اللي غيبغي لخواتاتو. تقرصتي ياك؟ تقرصتي من هضرتي، سيري ديري شي حال راسك من التالي، حيت بنات الناس اللي باقي مشرفهم ما غادي تقرصوش من هادشي. وسمحي لي اختي على هاد الهضرة.